يا حبيبي. أم كلثوم صارت تعمل حفلات هولوجرام. التكنولوجيا عم تتطور بشكل أسرع، وربما بعض الأشياء عم تتطور بسرعة فائقة، وبالمستقبل ممكن رح يكون عندنا ألعاب لدرجة إنه ما رح نقدر نفرق بين الخيال والواقع. رح يكون في أجهزة نتحكم فيها بعقولنا، رح يكون في سيارات 100% ذاتية القيادة، رح يكون في طيارات بدون طيار بتوصلنا الأغراض للبيت. ممكن تطلق خيالك لكتير أشياء ممكن نشوفها بالمستقبل. وإحنا صغار كنا بنحضر رسوم متحركة فيها خيال علمي، زي عدنان ولينا اللي عرضوا فيها تقنية الهولوجرام. وبرضه في أفلام كرتون كان فيها سيارات تمشي لحالها أو روبوتات بتحارب، زي جراندايزر ورعد العملاق. وكمان كان في كتير أفلام كرتون فيها هواتف ذكية والساعات الذكية. والتكنولوجيا اللي بنشوفها بالرسوم المتحركة اليوم ممكن نشوفها بالمستقبل. عشان هيك اليوم راح نحكي عن أهم التكنولوجيا اللي ممكن نشوفها بالمستقبل. يلا نبلش. من أهم التكنولوجيا اللي راح نشوفها بالمستقبل هي المواصلات. لما نفكر بالمواصلات بنفكر بطريقة بيوفر علينا نص السعر وبرضه بيوفر علينا نص الوقت. إيلون ماسك بيقارن الطيارات بالصواريخ. بيحكي إيلون ماسك لو إحنا بنستخدم الطيارة مرة واحدة تذكرة الطيارة بتكون 250 مليون دولار، بس لأنه إحنا بنقدر نستخدم الطيارات آلاف المرات بتصير أسعارها معقولة. هذا الإشي بنطبق على الصواريخ. صاروخ واحد من سبيس إكس بكلف 60 مليون دولار، بس إذا قدرنا نستخدمه 100 مرة رح تصير التكلفة 60 ألف دولار. هدف إيلون ماسك إنه يوم من الأيام نصير نسير رحلات فضائية، وإذا قدرنا نحط أكثر من راكب بكل مركبة فضائية ممكن يوم من الأيام توصل أسعار التذاكر لأسعار الطيارات حالياً. وعشان نضل مع إيلون ماسك وسائل النقل خلينا نشوف إشي اسمه هايبرلوب. هايبرلوب حسب ماسك هي طريقة سريعة رخيصة مضادة للعوامل الجوية ومضادة للحوادث. هايبرلوب عبارة عن أنفاق مغلقة فيها ضغط هواء منخفض عشان المركبة تقدر تسافر بدون مقاومة هواء أو بدون احتكاك. تخيلوا الهايبرلوب ممكن ينقل الأغراض أو الناس بسرعة توصل سرعة الصوت، وبنفس الوقت راح يكون موفر للطاقة لأنه بيشتغل على الطاقة الشمسية. البلدان تتسابق عشان يكون عندها هاي التكنولوجيا. بعض الأخبار بتحكي إنه أول هايبرلوب راح يكون بالهند بين بنغالور وتشاناي، والمسافة بينهم 345 كيلومتر، والهايبرلوب راح يقطع هاي المسافة بنص ساعة بس. وفي بعض الأخبار بتحكي إنه راح يكون في هايبرلوب بين دبي وبين أبو ظبي ممكن توصل سرعته 1200 كيلومتر بالساعة. يا حبيبي. ننتقل من إيلون ماسك وجنونه للإلكترونيات اللي بنلبسها. لأن التكنولوجيا تطورت صارت الإلكترونيات كتير صغيرة، فصرنا نشوف ساعات ذكية أو سماعات نقدر نلبسها. بس ممكن نشوف بالسنوات القادمة زراعة الإلكترونيات في جسم الإنسان. هاي الإلكترونيات ممكن تنزرع بجسم الإنسان لعدة أسباب، منها الهوية الرقمية اللي فيها كل سجلاتك الطبية أو كل معلوماتك الشخصية، أو مفاتيح بيتك، مفاتيح سيارتك، أو محفظتك. رح تبطل تاكل هم وتضيع مفاتيحك. ممكن تصير تتحكم بالأدوات ببيتك، خاصة مع تطور شبكات الاتصال ودخول 5G على الساحة. طبعا عارفين إنه لازم يكون في سلبيات. هاي الرقائق بتهدد صحتنا لأنها صغيرة بالحجم وممكن تضيع بأجسامنا، لأنه كل واحد منا بده أكثر من رقاقة إلكترونية عشان تمثل شخصيته، زي الهوية الرقمية، كارت البنك، أو التأمين الصحي. أشارت أبحاث بال2007 إنه 10% من الحيوانات المختبرية أصيبوا بالسرطان من وراء هاي الرقائق الإلكترونية. ثاني مشكلة هي حريتنا. رح تبطل تقدر تركب بالباص بدون ما تشتري تذكرة أو تسوق أسرع من المعتاد. رح نصير كمان مراقبين. يا حبيبي. بس المشكلة هي حقيقية. تخيل لو بدك تنقبل بمدرسة أو تسجل بتأمينك الصحي لازم يكون عندك هاي الرقاقة بجسمك. وكمان بعالم السيارات مبدأ مشاركة السيارات عم بتوسع حول العالم، زي كريم، أوبر أو ليفت، وعم بغير مبدأ وطريقة تفكير الناس بملكية السيارات هاي. طبعا ظهور السيارات الذكية اللي بتمشي لحالها اللي رح يقلل لنا الأزمة ويقلل الحوادث في الشوارع. وكمان ما ننسى الطباعة ثلاثية الأبعاد. مع انتشار هاي التكنولوجيا رح تحدث ثورة في مجتمعاتنا. يتم استكشاف هاي التكنولوجيا كحل رئيسي لمستويات المجاعة والتشرد. مثلا طابعات تقدر تحضر طعام من مساحيق وزيوت. تخيلوا نصير نطبع كباب وشقف.
برضو ممكن نشوف هاي التكنولوجيا في تصنيع البيوت واللي راح يخلي البناء أسهل وأرخص. ممكن إنه نستخدم هاي الطابعات لطباعة وصناعة أعضاء جسم الإنسان عن طريق مسح ضوئي للعضو وطباعته زي الأسنان أو عظام الفك. برضو هاي التكنولوجيا راح تحمي الكوكب تاعنا. هاي بعض التكنولوجيا اللي ممكن نشوفها بالمستقبل، بس لازم نضلنا نحضر رسوم متحركة عشان نشوف الخيال العلمي وين راح يوصلنا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أنا أحمد وهاي قناة بالعربي. سلام.